انتقد البعض الفنانة المصرية لعودتها للعمل والظهور عبر برنامجها رغم وفاة زوجها قبل 3 أسابيع. تطال الانتقادات الفنانة المصرية نشوى مصطفى بعد رحيل زوجها رجل الأعمال المصري محمد عماد الذي توفى قبل 3 أسابيع. وقد عادت نشوى مصطفى إلى تقديم برنامجها التلفزيوني، وهو ما انتقده البعض معتبرين أنها لم تلتزم بالتواجد في منزلها خلال شهور العدة، وهو ما ردت عليه في وقت سابق الفنانة المصرية، لكنها عادت من جديد خلال استضافتها للإعلامية فاتن موسى للحديث عن الأمر، بعدما حيتها ضيفتها على ظهورها سريعا في البرنامج وعودتها للعمل من جديد. فردت نشوى مصطفى مؤكدة أن الجمهور لا يعلم أن هناك شروط جزائية في العقود، لتعلق قائلة: أنا مش هقدر أتسجن وأنا في السن ده لو ملتزمتش بالعقود، مشيرة إلى كون الشروط الجزائية قيمتها ملايين الجنيهات وهي لا تستطيع أن تدفعها، وهو ما يجعلها مضطرة للظهور في البرنامج. بعدها وجهت نشوى مصطفى حديثها إلى من ينتقدون ظهورها بالمكياج في البرنامج بعد وفاة زوجها، مؤكدة أن التصوير له شروط وأسس وهو أمر يرتبط بالإضاءة والبشرة. وعلقت على الأمر قائلة: ده مش تجميل علشان أعجب حضراتكم، لتشير بعدها إلى وجود خبيرة إضاءة وخبيرة تجميل وخبيرة تصوير هم من يضعون القواعد.